أهلا بكم كل أعزائي المشاهدين وكل أعزائي المتابعين. أهلا بحضراتكم من كل مكان في العالم ومن كل مكان في الوطن العربي ومن كل مكان في الدول العربية الحبيبة والشقيقة، مع برضو الأحداث التي تتواتر والأخبار اللي ما بتسكتش وما بتقفش لحظة واحدة في العالم وتسارع الأخبار. معانا حلقة جديدة النهاردة وأخبار هامة جدا، ونبدأ نشوف الكوليرا تهدد العالم والصحة العالمية خايفة من تفشي الكوليرا، واحنا عارفين ان الكوليرا في السابق وفي العصور السابقة أهلكت ملايين الملايين. فدلوقتي الكوليرا بعد تفشيها في سوريا وظهورها في العراق، الكوليرا تظهر اليوم في بلد عربي جديد، وتخوفات من منظمة الصحة العالمية من تفشيها ونقلها عبر بقية الدول. هنشوف التفاصيل ونشوف ايه الدولة العربية اللي اصيبت ونعرف كل حاجة بعد قليل. معانا كمان تحذير من الصحة العالمية بتحذر من تناول ادوية معينة للسعال تسبب الوفاة، والادوية دي مستوردة من دولة معينة سببت الوفاة لعدة اشخاص، والصحة العالمية بتحذر منها. السعال او الكحة للي بيعرف اسمها كحة. هنشوف برضو ايه هو الدواء وجاي من انهي دولة، وكمان شاهد معانا اكبر اضراب منذ اكثر من 100 عام. يلا بينا نشوف التفاصيل، وكل اللي احنا بنشوفه ده يخلينا نقول اللهم ارفع غضبك ومقتك عنا، اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والحروب، وانزل رحمتك ولطفك على عبادك يا رب العالمين امين. قلت لكم ده عهد على نفسي ان اقول الدعاء في هذا العام الغريب وهذا العصر الغريب واللي هيحصل فيه تغيرات غير عادية، فساعدوني نقول هذا الدعاء مليون مرة ونكتب مليون امين ارجوكم من فضلكم. كمان ما تبخلش علينا في اللايك مهم جدا يا جماعة للفيديو، فياريت تعمله دلوقتي، واكون شاكر لحضرتك مقدما علشان نركز في اللي جاي والجديد معانا، وعايز يوصلوا كل جديد في كل ساعة وكل لحظة. يا ريت يشترك في القناة ويدوس على الزرار الاحمر اللي تحت الفيديو اشتراك او سبسكرايب علشان يوصلوا كل جديد في كل ساعة وكل لحظة. كمان يا جماعة الطلب اللي بطلبه دلوقتي كتير وهطلبه في كل وقت، ارجوكم ما توقفوش الفيديو عندكم، انشروا الفيديو في كل مكان. محتاجين دعم للقناة، وكمان محتاجين من حضراتكم ان ما توقفش المعلومة عندك وخلي غيرك يعرف المعلومة، يمكن تفيده في حاجة، يمكن تنقذ بيها حياة حد. فيا ريت تشير الفيديو لأصدقائك ومعارفك عشان يستفادوا منه. يلا بينا بقى نشوف ايه الاخبار اللي معانا والتفاصيل والمصادر والتوثيقات كمان بالتواريخ. معانا اول حاجة عودة الوباء التاريخي اللي هو الكوليرا، قلق في الصحة العالمية من تفشي الكوليرا. ونشوف الخبر، بس ننور الصفحة علشان الصفحة فيها حاجة تقريبا كده. الصفحة نورت معانا شوية، وهنا عودة الوباء التاريخي، قلق في الصحة العالمية من تفشي الكوليرا. طيب ومعانا ان وصل 10 محافظات وتحذير من تفشي الكوليرا في سوريا، واحنا عارفين ان سوريا فيها كميات غير عادية من الكوليرا وتفشى فعلا في 10 محافظات. وقبل كده جبنا ان العراق في مصادر المية وبعض اماكن تخزين الطعام فيها برضو كوليرا. والجديد معانا دلوقتي كمان هنا ارتفاع ضحايا الكوليرا في سوريا والصحة العالمية تحذر. الكلام ده كان من اسبوع تقريبا. هنا بقى في اول حالة، لبنان يسجل اول حالة كوليرا منذ 32 عاما، وده خبر يوم 6 اكتوبر او الخميس 6 اكتوبر من ساعتين فقط. واللي وصلها لبنان يا جماعة يقدر يوصل الكوليرا لأي مكان في المنطقة العربية أو في الدول العربية أو في الشرق الأوسط عموما. والكوليرا دي مش بقى كورونا، الكوليرا مميتة. الكوليرا عبارة عن وباء بيتفشى
لدرجة بنقول موت الملايين قبل كده. فأهم حاجة ان انتوا تخلي بالكم من نظافة المياه ونظافة الايدي. ما حدش يشرب من ميه راكده ولا ميه جايه من الحنفيه على طول، يا ريت يبقى فيه فلاتر، لان اقصر وسيله واسرع وسيله لانتشار الكوليرا هي المياه. ولو قرينا هنا اعلنت وزاره الصحه اللبنانيه يوم الاحد عن تسجيل اول حالة اصابة بالكوليرا في البلاد منذ سنة 1993 من 32 سنة، وتم تسجيل الحالة يوم الاربعاء الماضي في محافظة عكار الريفية بشمال البلاد، حيث يتلقى المريض العلاج وحالته مستقرة. واثر ذلك عقد وزير الصحة في راس الأبيض اجتماعا تنسيقيا مع الشركاء المعنيين، حضروا ممثلون عن منظمات دولية وكذا ووزارة الطاقة والمياه ووحدة. المهم هو بيحذروا عن ان المية ما تبقاش ملوثة وكده. وطبعا احنا عارفين لو لبنان بظروفها اللي هي فيها دلوقتي وكل حاجة فيها بقت صعبة، فإن في حالة تم رصدها ممكن يكون في عشرات الحالات ومئات الحالات ما اترصدتش حتى الآن. فبنقول للبنانيين خلي بالكم برضو من موضوع المياه ومصادر المياه، ويا ريت الكل يستخدم فلاتر قوية للمياه، لأن انتشار الكوليرا في سوريا وفي العراق ثم لبنان ده معناها ان الدول العربية والشرق الأوسط محاصر بهذا الوباء القاتل فعلا. ده مش وباء ينفع نقول نستهين بيه. فخلي بالكم وفهموا اولادكم برضو في المدارس، وموسم المدارس بدأ، فما يشربوش مكان بعض، ما يشربوش من اي مية وخلاص كده. فهموهم الحاجات دي من دلوقتي. وهنا منظمة الصحة العالمية تحذر من تناول أدوية للسعال مصنوعة في الهند بعد وفيات في جامبيا. يعني خلي بالك من أي دواء كحة أو دواء سعال تشوف جاي منين مصدره، لأن في بعض الأدوية جاية في الهند وعملت وفيات غير عادية. وطبعا كل الناس بتجيب أدوية الكحة والسعال للأطفال. فنشوف، وده خبر من 7 ساعات بتاريخ 6 أكتوبر أو 6/10/2022، أصدرت منظمة الصحة العالمية تنبيها عالميا بشأن أدوية للسعال يحتمل ارتباطها بحسب المنظمة بوفاة 66 طفلا. يعني مش حاجة عابرة، مش دواء جه غلط او جه زيادة على طفل كان مريض او كان تعبان فعلا. 66 طفل ماتوا بسبب هذا الدواء. واضافت المنظمة ان هذه الادوية من المحتمل ان تكون مرتبطة باصابات الكلى الحادة ووفاة 66 من الاطفال. واضافت منظمة الصحة العالمية ان المنتجات صناعتها شركة هندية تدعى ميدن فارماسيتيكال او ميدن فارماسيتيكال او ميد ان فارماسيتيكال. خدوا بالكم ادي اسم الشركة واديني مكبر عليها. تشوف انها ميد ان انديا وميدن فارماسيوتيكال مكتوب عليها كده. فاي حاجة فيها كحة من الهند او للسعال من الهند بلاش. لكنها لم تقدم ضمانات بشأن سلامتها، يعني هم طلبوا منها ضمانات السلامة وما بعتتهاش. واتصلت BBC بالشركة للتعليق لكنها لم ترد حتى الآن. ولكن وزارة الصحة الهندية قالت إنها بدأت تحقيقا بعد إعلان المنظمة. فخلي بالكم تاني، هنقول أي حاجة أدوية للسعال أو للكحة جاية من الهند تاخدوا بالكم منها، وبالذات اللي مكتوب عليها ميدن فارماسيوتيكال. ودي اسم الشركة. اسم الدواء طبعا ممكن يكون مختلف وممكن يكون باسم تاني، بس احنا هندور اذا كان ده من الهند ولا لا. فمن الهند بلاش لغاية ما منظمة الصحة تقول حاجة تاني. والموضوع مش تهريج او مش اي كلام. طالما منظمة الصحة العالمية تدخلت اعرف انه خطر جدا. و66 طفل توفوا طبعا الله يرحمهم. معانا كمان
هنا قلنا ان الكوليرا يضرب لبنان ومخاوف من تفشيه يوم الخميس 6 اكتوبر، واحنا بنتكلم برضو في نفس الادوية والفيروسات ونفس الموضوع، والعالم كله خايف من تفشي الكوليرا. فبنأكد عليكم في موضوع النظافة الشخصية وغسيل الايدين وغسيل الخضروات والفاكهة ومصادر المياه، محدش يشرب من اي مية وخلاص. تعال بقى نشوف الاضراب. بريطانيا تواجه اكبر اضراب للممرضين منذ اكثر من 100 عام. ده يوم الخميس 6 اكتوبر، وبريطانيا بتتهد فعلا. بريطانيا كل ساعة، مش كل يوم، كل ساعة اضراب في مكان. هنا كل الممرضين اضربوا، وده اضراب اكبر اضراب اكتر من 100 سنة ما حصلش. فتخيلوا يعني ايه المستشفيات هتبقى عاملة ازاي والمرضى عاملة ازاي. ده انهيار داخل بريطانيا. ادى انخفاض القيمة الفعلية للاجور بسبب التضخم المتصاعد الى بدء اكبر اتحاد للتمريض في بريطانيا المكون من اكثر من 300 الف عضو، التصويت على اضراب للمطالبة بزيادة اجورهم فاكبر اقتراع تاريخي الممتد منذ 106 عام. يعني اعضاء النقابة دي بس 300 الف، وطبعا اللي شغالين فيها اكتر بكتير، يبقى ملايين اذا كان الاعضاء الفعليين 300. تاني حاجة ان كلهم التمريض اتحاد تمريض، يعني وقوف كامل في المستشفيات، وبالتالي لازم الحكومة هتخضع. الاجور مش مقضية والمعيشة بقت في بريطانيا جحيم. هنا البرلمان العربي يرفض تصريحات رئيسة وزراء بريطانيا بشأن ده قصة تاني. ووفقا لموقع الغد الإخباري، قال المعهد الملكي للتمريض وهو أكبر نقابة للممرضين في البلاد إنه اضطر إلى هذا الإجراء بعد أن أدى انخفاض القيمة الفعلية للأجور إلى منع الناس من الانضمام لهيئة الصحة الوطنية التي تمولها الدولة، مما ترك فجوات كبيرة في الموظفين بجميع الفروع والتخصصات. وقالت الأمينة العامة لنقابة الممرضين ورئيستها التنفيذية بات كولين: نعاني من نقص في الموظفين وعدم التقدير وضعف الأجور. تم دفع مهنتنا إلى حافة الهاوية، والآن يتم دفع الثمن على حساب سلامة المرضى. وقالت النقابة إنها تطالب بزيادة في الأجور بنسبة 5% فوق معدل التضخم. يعني لو معدل التضخم 10 يبقى عليها 5، يبقى عايزين 15%. معدل التضخم 20 عليها 5 يبقى 25% كده، للتغلب على انخفاض القيمة الفعلية للأجور، حيث يجد أعضاؤها صعوبات في مواجهة ارتفاع كلفة المعيشة. وقالت رئيسة النقابة أن الزيادة أقل من التضخم تعني أن العمال لا يستطيعون البقاء في المهنة أو الانضمام إليها، مضيفة أن مهام رعاية المرضى معرضة للخطر بسبب الآلاف من وظائف التمريض الشاغرة في جميع أنحاء بريطانيا. وقالت كذا. الموضوع بقى كبير جدا، ولكن يا جماعة اللي احنا شايفينه في بريطانيا وفي ألمانيا وفي فرنسا وفي معظم أوروبا هلاك، ولسه داخلين على الشتاء وهنسمع عنهم بلاوي. وزي ما قلنا في فيديوهاتنا السابقة هيبدأ تقسيم أوروبا، وده أنا مصمم على هذا الكلام. هتحصل مظاهرات وانتفاضات وإضرابات في كل أوروبا مع بداية الشتاء القارس، وسقوط حكومات لغاية ما يبدأ فك الاتحاد الأوروبي وخروج الدول من الاتحاد الأوروبي دولة تلو الأخرى، وهيتم تقسيم وهيتم يعني مصير مجهول لأوروبا. مش هنقول أكتر من كده، ولكن ما نعرفش بقى ربنا يبعد هذا عن دولنا العربية، لأن احنا خايفين من العدوى في الإضرابات والمظاهرات والثورات. طبعا الضيق المعيشة ابتدى يزيد جدا في الدول العربية، وبنقول للحكومات انزلوا الى مستويات شعوبكم الفقيرة. بنحذر جميع الحكومات. الدول العربية شعوبها خلاص يعني مستحملة على اخر حاجة،
واحنا مش زي اوروبا، مش هنطلع نعمل اضرابات، ولكن لكل شيء في الحياة حدود. فبنقول تاني لكل الحكومات العربية شوفوا فقراء دولكم وفقراء العرب، علشان ما تحصلش عدوى من اوروبا وتبقى عبارة عن فوضى خلاقة في كل مكان. وده اللي بيسعى لها وبتسعى لها امريكا. امريكا هتلعب من بعيد على هذه النقطة، معرفتش تلعب مثلا على الاديان والفتن او الاعراق، هتلعب على ضيق المعيشة والضغط الاقتصادي. فبنحذر جميع الحكومات العربية، سيبوا كل اللي في ايديكم وشوفوا فقراء الدول العربية بأي طريقة انكم تساعدوا شعوبكم. لم يتبقى لي الا ان اشكر حضراتكم، ودايما اقول لكم قولوا معايا في الاخر عشان يعدي هذا، نقول اللهم ارفع غضبك ومقتك عنا، اللهم ارفع عنا البلاء والغلاء والوباء والحروب، وانزل رحمتك ولطفك على عبادك يا رب العالمين، امين. محتاج تكتبوا مليون امين، محتاج ترددوا هذا الدعاء من فضلكم. شكرا لحضراتكم وشكرا لوقتكم، وما تنساش اللايك، ما تنساش الاشتراك في القناة، وانشر الفيديو على اكبر نطاق علشان تعم المعلومة والفائدة للجميع. اترككم في رعاية الله وامنه، والسلام. طبعا ختام.